حسن اهو جالك يا قمر. لسه النهارده قمر قعدت تقول ازيك يا حسن، انا عايزه اشوفك. ويا ترى يا حسن لو جيت هنا المعرض وشفت بقيت كل البنات بقى هتختار واحده غيري ولا هفضل انا اللي عاجباك؟ لا، ها، هتفضلي تلعب. والله انت مخلص. بجد؟ يعني مهما شفت عرايس تانيين مش فيش ولا عروسه هتعجبك غير قمر؟ اه. بجد؟ مم. مش هتسيبها خالص؟ لا، طب هي عجبتك ليه بقى؟ كده عشان ايه؟ كده عشان ايه يعني؟ كده يعني حسيت كده بايه؟ عشان هي ها؟ شعرها شرشوبة. مش الشرشوبة هنا في عاملة ازاي؟ يعني ايه عجبتك عشان الشرشوبة دي؟ هي ما دي شرشوبة. بس حلو حلو، ده سبب يعني. ايه يا علي؟ لا هي خد